Reda Staweli présente. ناضلولي جبتي له حوايجو. راه كلش واجد. اي ها وليدي، صباح الخير. صباح الخير. قوم تجمعتي هذيش. والله يا وليدي غير ما خفاني الوقت. ودوك نروح نخدم هكذا بقى مكفصه. حسب شوف عندي غير زوج يدين يا وليدي، الشغل كلاني وانا دوك كبرت رجعت ما نقدرش. لو كان جيت عندي عروسه كي النساء كون ما صار لي هكذايا. لو كان ترى دايما حويجاتك رقيقيين ومحدين. ايه هذا ما تعرفي تي الزواج عم بالك ساهل. اه زوج كاع خاوتك، قعدت لي غير انت. تقدري تستناي. هكذاك نستعرب بك، كملي له هكذا حتى يركع. ولا غير راني كل يوم معاه. برافو عليك. جيبوا لي ديال القمجه لحد الان كتير. ربي يخليك ليا يا يما، ربي يخليك ليا. الله يسجيك يا وليدي، الله ربي يخليك يسجيك. ليا. الزواج سهل، لا قول ايه وما تخممش. يا يما يا يما، ما عندي لا دراهم لا دار، الطفلة مانيش شايف شكون، خليني. الدراهم ماشي شغلك، شغل باباك وداري دارك يا وليدي. حنا رانا نستناو فيك غير تتزوج ونروحوا للبلاد. باباك راه مقلق بزاف على الزيتون ديالو. ودير فيا ثقة وما تخافش كيما داروها فيا خاوتك. واش تقول في نسا خاوتك؟ ما عندي ما نقول، شابين الله يبارك والله يبارك. الهم لا الطفلة عليا، ما تخمم ما والو. إيه واش نقول لك، راكي سهلتي كلش، دبري راسك. ربي يجيبها في الصواب ان شاء الله وليدي. خير ايه. يمسك بالخير يا وليدي. عندي هضره معاك. يا هضر يعني نسمع. ايه اغلق الكتاب وخزر فيا. واش؟ لقيت لك طفله خاتم على صبعك. تمتم لقيتيها. واش يعطل؟ البنات اللي بالطبع في هذا الوقت يا وليدي قلال. الواحد كيسمع بوحده غير يروح يجري قبل ما يخطفوها الاخرين. وين لقيتيها الطفلة بالطبع ان شاء الله؟ تليفوني تلبلاد الصباح. بنت محمد لي. تعرفها؟ كبرت يا وليدي كيفاش ولات تشهي. استناي مثلا هاكي تزربي شوية استناي. صح نتزوج ونجيب لك عروسه وتعاونك بصح ماشي من والو. خليتي كاع البنات هنا تاع العاصمة وتروحي للبلاد، من البلاد يما ما تعرف تلبس ما تعرف تهضر، الناس قاعد تضحك عليا. شوف واش خاصهم بنات البلاد؟ ما خصهم والو، بصح شفيتي بكري فاش كنت تزقيلي. علي ارباحي. ارواحي وانا نموت بالحشمه قدام صحابي نجي لي ما تعيطيليش ارواحي، انا طفل انا طفل. يا وليدي هذاك وقت فات وهذا وقت. دوك بنات البلاد يا حسرة ولاو قرايتهم قرايه، لبستهم لبسه، علاش كيما حنا زمان. وكي قلت لك انايا تشوفها ماشي باش تزوجها، اذا عجباتك الله يبارك ولا ما عجباتكش نشوفهم جهة اخرى. صح. وقتاش نروح؟ نهار الجمعة ان شاء الله. يا خف شوية رانا متعطلين. خلاص كملت. ويما هاني يا وليدي. ايه الحطه تاع البلاد يا. اوف ميزك روح البلاد بلبسه تاع جواطنا. انت مليحة. هيا بسم الله هاي. والكابا؟ هاي استناو فيك في ال couloir. الحمد لله اللي لحقنا بخير على خير. اي طيب شيخ روحوا. روحوا. وين تروح؟ نشوفوا الزيتون. ها احبط البلاد تجيب لي boîte gâteau. gâteau. ايه. ما يكون غير خاطرك يا المعلمة. صح. سعيد جيب حاجة مليحة الله يسترك. هاي. حبيت ننصحك يا وليدي، يجي النهار وين يخلص البترول الذهب الكحل يعوضوا الذهب الاخضر. هاد الشجرة هذه هي اللي رايحة تكون الثروة نتاع البلاد، ويعودوا يجيو من الخارج باش يشيروا الزيت نتاعنا. ما ديرش كي خاوتك يا وليدي، من نهار تزوجوا ما زادوش حطوا رجلهم هنا. اذا تحب هاد الشجرة رايحة تحبك وتعطيك الغلة نتاعها وتستافد منها. خذ رايي تنجح يا وليدي. يا يما يا يما على ذهبية، ما صابت وين تسكن جات عاشت في الجبل. يا بركي ما تشتكي رانا لحقنا. لا زادوا حكموني هنا ما راني صافية. ترى الجايين كلهم يديروا التليفون. اتمسخر بيا اتمسخر. عرفتي غاية لاباس. قولي سي اكلي شكون اللي راهو يصبر لك؟ الخير عليكم. امس الخير بنتي. الشيخ مقران كالعادة. الشيخ مقران مازالو يخدم؟ مازالو يخدم وهو اللي يصبر كامل الدشر. الله يبارك الله يبارك. قولي سي اكلي الغدا تاع السنة كيفاش؟ وردية. نعم. شوفي نوصيك، ردي بالك تمدي لساميه البراني. يا اختي انا ماذا بيا تقعد في الفاميليا. لما لا تفاهمنا لحد ما جي نرجع ان شاء الله. مازالك حشمانة؟ على بالي ما تقعديش هكا. غدوة تولي تقولي لي علي شري هادي، جيب هادي، خصت هادي. حكينا على كلش، حكيت حياتي، حكيتي حياتك، حكينا على موالينا، حكيوا على حياتنا. على واش راك حاب نحكي؟ مش عارف، على المستقبل تاعنا، على هذا كلش بالمكتوب. انت واش راكي تسناي من الحياة؟ راني حابة لهنا والدريه صالحه ان شاء الله. ان شاء الله. بزاف دراري؟ زوج، ثلاثة. لا لا، انا راني حاب 6 وكاع كورة. بصح هذيك ماشي في يدنا، في يد ربي. سبحانه سبحانه، صار ربي يسترنا من البلاد. منك صح ولا راك تقصر؟ راني نهضر من قلبي. صباح الخير يما. كي صبحتي؟ Ça va. رقدتي مليح البارح؟ رقدت مليح، بصح كي بكرتي. يا بنتي اللي سافر لازم ينوض بكري، كما قالوا ناس زمان، اللي يدخل بلاد لازم يدخلها بكري. روحي روحي بنتي تشربي قهوة واجدة. نغسل وجهي واني جاية. ما عليه. صح. شوفي يا سامية بنتي، نوصيك علي عاقل بزاف بزاف، متربي تربية الفشوش. بالك غدوه تقولك شما يعاونك ولا يرفد لك حاجة ولا هادي، غير نسايها. الحاجة قدامه يجوز عليها ويخليها. راكي تشوفي هاد المغرفه، لو كان ما تعطيهالوش اللي يدو ما يمسهاش. ربي يهنيكم، هذا واش نقول لك يا بنتي، وانتهلاي فيه. نزيد نقول لك سامية، راني متشوقة نشوف ولاد علي. ان شاء الله يما. اشربي شربي قهوتك بنتي. الو، مساء الخير يما، واش راكي؟ الحمد لله. واش راه بابا؟ لا باس ومليح، يعيشك. توحشتك يما. يما تجي غدوه؟ لا لا غير الخير، عندي خبر ليك يفرح. ياك تجي؟ ان شاء الله يما. سلمي لي بزاف بزاف على بابا، ما تنسايش، نسناك. هيا تبقاي على خير، بسلامه يما، بسلامه. شحال باذنجان يا وليدي؟ الفرق. صباح الخير. صباح الخير. خويا عطيني كيلو لوبيا. سلامتك يما. الله يسلمك، واش راكي بنتي؟ راكي مليحة بخير؟ راكي مليحة؟ وانتي يا لاباس؟ الحمد لله. صح وين كنتي من الصباح؟ راني هنايا نستنى فيك. سمحي لي يما، خرجت نقضي نسيت كامل. عبالك ما لقيتكش رحت نحوس. هيا جوزي تفضلي. شدي حنونه، واش راكي؟ Ça va؟ لاباس بخير؟ كيفاش انتي تروحي تقضي؟ وعلاش ماشي راجلك اللي يروح يقضي؟ يما ما راناش في البلاد، هنا حتى نسا يخرجوا يقضيو. مالا نهار يكونوا عندك دراري كيفاش راح ديري؟ منا لهذاك النهار ربي يفرج. ما عليناش، دوك قولي لي على هذاك السر اللي جيت عليه، دوك تقولي لي واش كاين. ما نسيتيش؟ ما نسيتش. رحت البارح عند طبيبه وقالت لي راكي حامل. يا بنتي مبروك عليك. أوه راني فرحانة الحمد لله. وراجلك وعلى بالو؟ لا لا ما قتلوش. علاش؟ يما علي يحب غير الدراري وني خايفة نجيب له طفله. هذه حاجة ربي يا بنتي، لازم يقبلها. امشي يا خويا امشي بشوية علي، علاش راك مقلق؟ ماشي انا مقلق، شوفي شوفي راه ماشي، شوفي هو يحوس او حواس. صح على بالك الزربه بزاف ماشي مليح، ولا مازال حال على الولادة؟ مازال حال عليك، من ندم روحي. اسمع يا اخي تفهمنا على الاسم خلاص. نسيم خلاص عليك، يزيد نسموه بوزيد. ماشي بوزيد، نسيم. باك لي راه في كرشك numéro 10 تاع l'équipe nationale. ان شاء الله ان شاء الله. والله لا لا نسيم نسيم يا نسيمو. عندك بزاف وانت هنايا؟ يومين برك. بصح وال bébé وين راه؟ داو يديروا له visite. ياك على الخير. ما كاين والو. مساء الخير عليكم. مساء الخير. هذا هو البكري ديالك؟ نعم هذا هو الاولاني، بصح يقولوا زيادة صعيبة شوية. لا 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 ما عندك ما تخافي، هنايا كاين الطبه ملاح. مانيش خايفة من الولادة قد ماني خايفة من حاجة واحدة اخرى. واش راه مخوفك؟ راني خايفة تجيني طفله. كي الطفل كي الطفلة، اللي جابوا ربي فيه الخير. انا عندي كيف كيف، بصح راجلي ما يحبش البنات. علاه راكي خايفة منه؟ رانا في عصر الجاهلية، خفتي يدفنها حيه. ما عندك ما تخافي، نقول لك كي تولدي انا نبشرو. يعطيك الصحة، والله ما ننساها لك. كوني مهنية. نعم. مبروك عليك. بارك فيك. زادت عندك بنيته شابه شابه خموس عليها. طفله المرأة تاعي؟ ايه طفله شابه وتشبه لامها. السلامة يا نسيم. عطينا يرحم والديك. يعطيك الصحة سارة، كتر خيرك. ما درت غير الواجب، زورينا ساعة على ساعة. إن شاء الله. نعم جاي إن شاء الله. إن شاء الله. يرحم والديك. عام جاي إن شاء الله. إن شاء الله. مبروك عليك. الباقي نعرفه، طفلة خموس عليها وجبرين، واش سميتوها؟ أمينة. أمينة خموس عليها. بالنسبة لي امين. سكتونا البنات، سكتونا يرحم والديكم، بزاف صدعتوني، فهمتيني بالبنات، طفل ما جبتيهوليش. راك تشوف فيا مونوبري نجيب لك واش تحب. نهضر معاك ولا تعييني. اجري يا مينا قدامك بالو، اجري. اضرب اضرب، مليحة شابه شابه. اضرب يا ربي، اجري. هيا وليدو، هيا هيا نطلعوا، هيا. نديهولكم. راك تشوف عمي علي مهبول، طفله يعيط لها طفل. علي ما تجيش تفطر؟ راني نشوف هالشيب هذا اللي راهو غير يزيد. راك تكبر وتزيد. علي ما ديرش صبيغه، نشري لك باطا. هيا شيباني تفطر، هيا. شيباني. واش ما تاكلوش؟ واش ما عجبتكمش الماكلة؟ ما حبوش ياكلوا. انا عييت من قليان بطاطا، كلوا الخضرة مليحة، ما بالكمش بطاطا تسمن ولاكم حابين تسمانوا؟ يما يا خانا كليت. هكذا كامل وليدي، هكذا نستعرض بك باش تولي فرصة. علي بركة ما تعيط لها امين، هكا رجعتها عيشه راجل. ربي ما رزقنيش بطفل بصح عطاني امينو. راك تفسد لها في طبايعها، تخرج تلعب مع الدراري، تلبس كيما الدراري بزاف. تلعب مع الدراري مليح. نهار الجمعة نروحو للطلاق. تلهيه وتلهيه ثم تجمعوا الهيكل. انت راك ديري هنايا؟ انا مليحة. علاش؟ الدنيا الهي. علاش ضربها؟ نفحة. شوف تزيد تمسها نكسرك. لازم تاكلي بزاف باش تضربيها. بالك تزيد تمسها. يما يما واش كاين؟ علاه كي تعيطي؟ يما تفضل راهي طالعه، راهي جاية تشوفك. علاه واش تحوس عندي؟ امينه ضربت وليدها. امينه ضربت فضيل؟ اه. اختي سامية راه غايطني الحال. على بالي بنتي امينه ضربت وليدك. لو كان جات ولد والله ما نقول والو، بصح ما نحبش الولاد يضحكوا عليه. هاني حلفت فيها، تعرفي الزنقة ما زيدش تشوفها. يا اختي حليلك، عايشه راجل هذه شكون راح يتزوج لك بها؟ وانا واش ندير لها؟ بصح واش من راجل راح يقبل لك بها؟ توالم تضربوا. تكبر وتعقل ان شاء الله. ما تزيديش خليها تلعب مع الولاد. ايه تبقاي على خير. علي اسقي شوية على بنتك امينه، دارت لي مشاكل مع الجيران. واش دارت ثاني؟ ضربت وليد الجاره. عيطي لها. امينه. امين. هم ضربتيه؟ ضربت مع فضيل. لا لا ضربتيه. فضيل هذا كبير عليك. هلا ضرب اختي سميرة ضربته. ستار بك، قلبي فرحان بك. في العود اللي تسكي عليها راك تحلها في العين. نحلها العين؟ نعم ما عندك اللي دنا بواحد خواتاتك ادخل فيه. يا الخوة شكون يجي ديسبيتي معنا غدوة؟ انايا. امينة تسلفي لنا صباط. لا لا انا غدوة نلعب. عشان انت طفلة ما تلعبش. معليش نلعب. اسمك تا؟ مصفاوي وسيد علي. روح ليه. اسمك تا؟ بن ابراهيم هشام. روح ليه. اسمك انت؟ قاسيمي. قاسيمي شكون؟ امينه. واش رحتي تصلت؟ رحت. ها؟ قبلوني. ولا؟ لعبتيش منها؟ لا لا كنت انا المخيره فيها. يما خاطرش ما عندهمش فريق تاع البنات. واش عليه؟ من بعد نديك الفريق انا والبنات. ما تزعفيش بنتي يا. ها ماما. راك تشوف التربية ديالك تعلمها تسفر. امينه واش قلت لك؟ واش تفاهمنا؟ واش قلتي لي؟ يا قلت لك تصفر ني في الدار ني في الزنقة، راك طفله ولا نسيتي؟ ايه نحب نصفر. واش درت في حياتي؟ غير انا اللي عندي طفله تصفر. ما كليتي حاجة ماشي مليحة ولا واش؟ هو ماشي الماكلة. مراكي راني حامل. مرحبا سيدي. ثلاث بنات ومازالك طامعه في طفل. ما تعرف مكتوب ربي كيفاش. تاخذي رايي من دوك نولو نحوسو على الاسم. مرحبا اللي عطاه ربي. سبحانه. سلامة واش راكي؟ عاش شاف؟ Ça va؟ الحمد لله. راكي مليحة لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. بصح طولتي الغيبة. هاكي تشوفي أنا قلت خلاص دنايا هاني عاودت وليت. ما زلتي صغيرة. والبنات واش راهم؟ لاباس يعيشك. عملتي l'échographie؟ نعم. هاد الخطا البنات راح يجيهم خوهم. وراجلك عن بالو؟ ما على بالوش، نخليه هكذاك مقلق. ما تتصوريش كيد ما تكون الفرحة تاعو كي يعرف بلي زاد عنده طفل. راح يدير الزردة. وناكلو فيها الطمينة. إن شاء الله. إن شاء الله. بابا عييت من الصباح انا نتسناو، هيا نروحو. اصبري شوية يا بنتي، يمك مازال ما سلكتش ودوك تجي الفرميات بشرنا باختكم الرابعة ونروحو. اصبري. ان شاء الله يا ربي يكون طفل هكا نتهناو وما تزيدولناش. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. صبري. ايه صح انا ربعه بزاف الضيق. شتي هي ايه هي طيب جات ماشي. مبروك عليك، زاد عندك على بالي وجدت لها الاسم 1 2 3 وهي الرابعة رباعية. بصح رباعية ماشي اسم تاع الطفل. الطفل. انا طفل، هي طفل طفل. طفل. طفل ايه. تبقي. اخ موسو جبريل، واش راه المازوزي ديالك؟ تعرفي ليل كامل ما خلانيش نرقد. رضعتيه؟ 3 خطرات وانا نرضع فيه. سي علي عمره ما شطح كي زادوا عنده البنات، هذا المرة برد قلبه. وقيلا راجل يهبل. وعلاش؟ الناس كامل عجبهم الحال. البنات راكم فرحانين؟ Bien sûr. ولا غير حشمتني يا علي، قلت راجل تشطح. فرحة كيما هذيك راني مليح ما نعيطش حوايجي بيك. لا لا راك مليح اللي ما هبلتش. الحمد لله. يما طلي من البالكون، طلي. هي الحقيقة سنة يا سامية، سنة. سنة غير في الولد، البنات ما درت عليهم والو. الله غالب، هذاك الوقت ما كانوش دراهم، الله غالب. ما طلبتش منك تذبح الكباش، كنت متمنيه غير تفرح بيهم. نحب بناتي وش بيك؟ بصح وحده فيهم شطحاتك، كي انت كي يماك. نهار اللي زادت سونيا كيما جات يماك la clinique وجهها كان مقلب، وكي زادوا الاخرين كيف كيف. قل انا اللي خيرت البنات. ايه هذو هما التقاليد، نحبوا الذكورة اكثر من البنات، مانيش عارف علاه، بالك على جال الاسم، بالك مانيش عارف. بابا عمي عمر راه يستنى فيك. أنا جاي. يبقى على خير. الله يسهل. جبت انت تلاقي. خلي عليك، خليت قال عليك، خلي بدي هذه، بدي هذه. ثقيل عليك بصح، ثقيل عليك. تعال خلاص. قلت لك ثقيل عليك. تشب الله يبارك. بارك فيك. ماركتها كي تخرج من الدار جميع يخزروا فيها، تاخذ راي ولا جاو الخطابة غير مدها ما تمدهاش. بصح يا عمر مازالها صغيرة راهي تقرا. بزاف عليها، خليها تروح لراجلها يدبر راسو، يخليها تقرا ولا ما تقراش، هذاك شي شغله. سامية عندي هضرة معك قاعدة. ياك غير الخير. والله غير خير. كيش تشوفي بلي سونيا كبرت ولات مرا الله يبارك. صح ولات مرا وعليها الكلام. الشهر الجاي ان شاء الله دير 17 سنة. الله يبارك. صافي الحقها وقت الزواج. وقت الزواج؟ لا لا بنتي سونيا مازالها صغيرة وهي تقرا. واش معناتها؟ خليها في داري حتى تكمل قرايتها. الخطاب اللي يجي الاول وليد عائلة نمدها له. علي راح دير غلطه وراح تندم عليها. انا راني داها الحبس، راح نزوجها ولا كي عاد راح تزوج صغيرة. هي انت كي تزوجتي في عمرك 17 سنة كش ما خصك، كش مهنية. ايه بصح كل وقت ووقته، والبنات تاع دوكا يحبوا قبل يديروا حياتهم. يا وحياه المراة في دار راجلها. ودوك علاه راكي تبكي، راكي غير تهلكي في عينيك. يما واش درت له لبابا باش يزوجني؟ مازالني صغيرة. يا بنتي باباك يحبك، ما شكيتش يزوجك بلا ما تقبلي. انا ما نبطلش قرايتي على جال الزواج. صح، في هادي راني معاك. بابا من بكري ما يحبش البنات، او يستنى غير في هاد النهار. يما عاونيني. حليب البقرة. على تشقي روحك. كيف راكي؟ الحمد لله. لازمش تريحي وحدك على بالك. نجيبو طفلة من البنات تريح معاك. ما كان لاه تعيط لهم، ما تشقيهمش. بصح راكي عيانة، راكي مريضة، ما تقدريش تقومي بروحك هكذا. ولا لحقت الساعة واحد ما ينحيها. علي وش بك؟ كنت طامع تدفنيني، ندير في بالي تنفضي لي عينيا. لا هادي ما نقبلهاش، ماذا بيا انا اللي نسبقك. كيفاش راح نعيش بلا بيك؟ على راك تبكي؟ تفكر 10 40 سنة عشناهم مليح ولا لا؟ لا مساء الخير سونيا بنتي. يماك سونيا، يماك راهي خلعتني، عمري ما شفتها هذا. مازال ما عيطتلهمش انتي الاولى. بصح الو، واش راكي سونيا؟ كي مليحة؟ يماي مريضة من وقتاش ما سمعتش؟ اي غير مع بابا في الدار. دوك نروح ندي الطفلة لمانها ونخبر امينه ونجي. صح صح، دوك نلحقكم. بابا واش بها يما وراهي؟ يما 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 واش بك يما؟ هاكي مليحة يما، كاش حاجة توجع فيك؟ نديك سبيطار. راني شوية عيانه برك، غير باباك اللي تحير وحده. يما هاد الفراش كاع تقولي راني عيانه. هاي نوطي بلي قهوة. ندير بنيتي قهوة. لا لا يما لا لا، هاني نقصر معاك بك. يما ما كنخبي عليا والو يما. مزية ومزية ربي اللي نقدر نطيب لبابك، راكي تعرفيه حبه بيض ما يقدرش يقليها. راني خايفة نموت وما نعرفش راح يصير بيه. شرا عليك يما. يما كيفاش دوكا تقولي راني عيانه ودوكا تهضري على الموت؟ يما عباك صالك شي حاجة؟ ما بعدش هكا يما. الخير. كل خير. واش راهي بابا؟ عيانة، هاي في البيت مع سونيا. La tension تاعها هابطة بزاف. يما قلبك راه عيان. واش نديرو؟ لازم ندوها سبيطار. لا لا يا بنتي، ماذا بيا كي تلحق ساعتي هنا في داري ما بين ولادي. نسيم ما يتولوش. بابا عيطلو. ما عيطلوش. شفت نسيناه كامل، دوكا كشفياني نعيطلو. شوفي ما متخميش، راني بايته معاك الليلة، بصح غدوه صباح لازم نديك سبيطار. ان شاء الله. وانتوما تباتوا؟ ايه لازم. ما تقلقيش روحك يما، انا بايتين معاك. لا غير ديتو للراح، عندكم بزاف ما بتوش. ها ونديروا لك عشيوه هايلة. علي روح كاش ما تقضي. لا لا بابا ما تشقيش روحك، نتوما البنات حقدوا. سميرة يما تحب طياب تاعك يا اخي، ما تنسايش دينا الشطحه بالدجاج يا اخي. تكلي عليا. سونيا فاش راكي تخمي؟ لا لا نخمم على يما كيفاش نديروا لها. شوفي امينه، يما في هاد الحالة ما خلوهاش وحدها، فهمتي؟ سميرة يما ما خلوهاش وحدها، لازم كل يوم تقعد معاها وحدها. عندك الحق. شتي زي ما خديتش رايك وعيط البنات يقعدوا معاك. ما كنتش حابة نشقيهم، حتى هما عندهم ديارهم، بصح فرحتي ماهيش كاملة. خاص نسيم، علاه ما جاش؟ يكون مشغول مع خدمته. والله غير توحشتو. وانت لا لا. خليه مازال صغير، خليه يعيش حياته. معليش، المهم كي البنات مدايرين بينا. الو. نعم نعم نسيم، على بالك بلي ماهيش مليحة. وانت وين راك؟ راني في الخرجه تاع وهران، راني خدام. وقتاش تجي؟ والله ما على بالي، بصح جاب لي ربي نلحق مع الصباح. اسمعي، وما ديتوهاش السبيطار؟ ها هو ما حبتش تروح السبيطار. امينه واش قالت؟ امينه قاعدة معاها هكا بعيد الشر ولا كاش مصرا تديها للسبيطار. كي امينه راهي معاها خلاص نروح مهني. تهلا في روحك وسوق بلا عقل. ها يبقى على خير. بسلامه. واش قال لك؟ غدوه صباح ان شاء الله يكون هنا. ان شاء الله. سميرة تعيشي خبري يما، قولي لها بلي غدوه وجي هكا باش تهدن، عبابي مقلقة علي دوكا. نعم معليه. صحيتي. يما او عيط ناسم. وين راح؟ او في وهران، غدوه صباح ان شاء الله يكون هنا. ان شاء الله يلحق بخير. ان شاء الله. عرفت علاش ما جاش؟ وكان بعيد. كنت حابة يكونوا كامل هنا. انا ان شاء الله يعمروا عليك الدار. ان شاء الله. واش بك؟ نهاية البنات. لا لا، ما تخلعهمش، خليهم يكسروا، عندهم بزاف ما تلاقاوش. ايه يما شحال كانت شابه وبابا كانا ما خصو والو. شوفي يا عمري ناسي، شوفي ناسي ماما شحال شباب كنصور مع امينه هنايا. تيكو ما بدلتيش هذيك la coupe كان واحد ما يتزوج بك. المهم كي تزوجت. لا لا. امينه كانت عايشه راجل هذا كاع باباها، بصح الحمد لله دارت دار وجابت فيها ولد. الحمد لله الحمد لله. شوفوا سونيا شحال كانت شابه هنايا. وري مازالها شابه، هنا كان عندها 16 سنة الله يبارك. يبارك فيك ماما. ما هنا كاين تصاور غير تاع ناسم، هنا خضرة فوق عشا، en plus غير هو اللي متصور كي كان bébé، هنا والو. يا بنتي الوقت هذاك ما كانوش، بصح كي زاد ناسين باباك شرا صوره. يماك حبت تقول لك باباك كي زاد عنده ناسين يعرف غير ناسين، توشيلو عينو وما توشيلوش ناسين. المازوزي. مازوزي قولها بابا، قولها سبع تاع الدار. ماما اليوم باتوا كامل مع بعض، بصح على بالي بلي واحد راح يزعف. بابا معليش رحت بات في الصالون اليوم؟ معليش، والصالون واش خصو؟ يومك. بابا دوك ما نبطاش ونجي نفرش لك. تعمل مليح كي تروح للصالون، خاطر حين نباتو قصارين. شتي هادي؟ وري. بابا اني وجدت لك الفراش، لازم تنوض تتكسل شوية راك عيان. صح بنتي صح. بنتي خلاص دوكا ما وليتش ولادك. يا زمان كنت تروحي معايا وين البنات عمرهم ما راحوا. انتي وليدي الاول قبل ما يزيد خوك. نشفى على دوك اليامات شحال كانوا حلوين. وتشفي على الصفار تاعك. كيفاه مازالني نصفر حتى اليوم، حتى وليدي علمت له كيفاش يدير. شوف شفى عليك. كتسمع في امينه مشي مديره بالصفار تاعها، حسبت روحها مازالها ولد. كي كانت صغيرة كانت مهبلتني، تعرفوا قد ما نسقي عليها قد ما تزيد. يما يا عيانه يما، ولكن احسن نطفيو الضو. ما عندي حاجة، ما كان لها تطفي. كملوا كملوا قصة. راكي متاكدة يما ماكش نعسانه؟ قولي بابا دوك تقلق وحدك، تحبش نشعلك la télé؟ ما كاش في قلبي يا بنتي ما كاش. على بالي راك محير على يما. عمري ما شفتها هكذا. لازم تدعي لها. راني ندعي لها الليل مع النهار، كنت دايما نتمنى نموت قبل منها، بصح راني خايف الا تسبقني. تقنعيني. درك هذا ما كان. اش بيه يما؟ يما شو؟ واش كاين امينه؟ امينه، يما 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 امينه، اش بيه يما؟ يما يما يما، واش بيك؟ جاوبيني يما يما. نريمان، وين خليتي وليدك؟ خليته عند ماما. وش حبيتيني ندير؟ ما عنديش وين نخليه. ما عندكش وين تخليه. يما الله يرحمها كانت تحلف فيك باش تخليه لها، وعمرك ما خليتيه لها. سميرة، شوفي باباك اش مسحق مع نسيم. بابا تشرب لاتاي؟ لا لا صح بنتي. وانت نسيم ولا كاش مسحقيتو عيطولنا؟ صح بنتي صح. وراك تخمم وليدو؟ يما ماتت وما شفتهاش. تقعد لي هنا في راسي. ما عندك حتى ذنب انت يا وليدي، ساعتها لحقت. بصح انا ما كنتش داير في راسي بلي راح تموت. بصح انا كنت حاب. نسيم الوقت نروحو. اسألها. نروحو نجيبو طفل من عند ماما. روح وليدي روح، السوقة تاع الليل ماهيش مليحة، روح خير. خلاص وش دير روحك؟ على خير. سلامة. تخليش بابا يتوحشك بزاف. شديت روحي بدرع باش ما نخرجش واش كاين في قلبي. علاش واش كاين في قلبك؟ سي نسيم ما يجيش الدار ماليه خاطر لاله مرتو ما تخليهش. ما زيد تحسي في مرتو، تتحبي عجوز فكرة الواسه كيهضروا فيك هكذا؟ ها؟ ولا لا، علاش انا شديته باش ما يروحش لدارهم؟ هو اللي فنيان ما يحبش يروح. ايه كيما خوك تانيك فنيان يعجز يزودر باباه. alors ما تحصليش في مرتو. اه حتى انا ضرب لي ربي نهضر لك اللي كنتيا واللي وانت ملي تنوضي وانت تدافعي عليها. عطيني شي نعناع عطيني. انا ما ندافع عليك ما ندافع عليها، انا مع الحق. ربي يعاونك. عودك جراي تشربي شي لاتاي؟ لا لا لاتاي في الليل انا ما يخلينيش نرقد من بعد. وعلاش راكي ناوية ترقدي اليوم؟ انا جاب لي ربي نتلاقاو مرة في الغرة نبروفيتي ونسهروا كيف كيف. صح سميرة عند الحق، اليوم لازم نسهروا، لازم نشوفوا كيفاش نديرو مع بابانا، راه متأثر بزاف بموت يمانا. نشوفوا كيفاش نديرو باش ما نخلوش وحدو، نديرو الدالة بيناتنا. انا نبدا الدالة على خاطرش عندي ولادي كبار على بالي نتكل عليهم، بصح نتوما ما على باليش. سميرة كيفاش ديري؟ يا اختي انا باش نبات ما نقدرش، بصح مادام انت تباتي معاه راني مهنية، هكا نجي في نهار نخدم له شوية شغل ونطيب، وفي الليل راكي معاه انتيا. يعطيك الصحة، تهنيني سميرة تعيشي. وانتيا؟ كي نخرج من الخدمة نجوز للدار، نقعد معاه شوية، نسخن له عشاتو، ما بين ما تلحقي انتيا. معليش فيها بركة، ما راك تفهمين يا اخي البنات، نتكل عليكم وما تنساوش نهار الجمعة، نهار الجمعة لازم كاع نتلاقاو هنا في الدار، نعيطوا نسيم وان شاء الله نفكروا شوية يمانا الله يرحمها. احنا ايه بصح نسيم ويلا خلاتو مرتو. بابا بابا شبيك رقدت؟ داتك عينيك؟ عين ترقد يا فراشك في بيتك. لا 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 يا بنتي، ما نقدرش ندخل لهذيك البيت. 40 سنة مع يماك الله يرحمها. هذا من خلصتي عطيتي باش حتى الفرصة دا وحده. ما حبش يرقد في بيته، فرش له في الصالون. ودوك واش راهو كيفاه؟ واش عجبني راهو يغيس بزاف ويموت يما على باب اللي خلات فراغ كبير. كانوا يتحبوا بزاف، ملي تزوجوا ما تفارقوش لو كان نهار واحد. على هذيك ما لازمش نخلوه وحده. واش نقول لك دكتور، انا على بالي باللي ماشي مليح للصحة، بصح كي نتكيف نصيب روحي. لازم تحبس الدخان، لا خاطرش ولا تكمل هكذا راك تحفر قبرك بيديك، فهمتني؟ على بالي الله غالب. هاو الدواء ديالك. يعطيك الصحة دكتور، الله يجازيك على النصايح حتى وما نتبعهمش. الله غالب. ربي معاك. يعطيك الصحة. الو امينه، واش راكي؟ لاباس. واش راه الشيخ؟ ها هو ما تشكرش، عباك ماهوش يدنا كامل الماكلة، او داخل غير على الماء ووقته كامل يجوزو في الجنينة. قولي لي شكون اللي جاي غدوه، انت ولا سونيا؟ سونيا هذيك مسكينه راهي هامله كامل دارها ملي تنوض وهي هنا. سونيا من بكري تعبد في باباها. ايا نخليك. قولي لي وقتاش ترجع عند باباك؟ غدوه العشية، بصح نطلع شوية على خاطر سميرة جات طيبوا العشاء. على بالي بلي ضيعتكم هاد النهارات، سمحوا لي. ما ديري حتى فكرة في راسك، التهي بباباك، حنا ندبروا ريسانا، والولد الله يبارك راهو راجل. بابا عنده الحق، نقدروا ندبروا ريسانا وحدنا، بصح يما ما يديكش الحق بيناتنا، بابا يعرف يطيب. محسوبتي تاعي ما عجبكش حيت قمت تاكل الماكلة تاعي. باش نرجعوا للموضوع، ما تلوميش روحك، رانا لاباس علينا، رانا تقاسمنا الشغل، انا نطيب والولد يغسل المواعن. انت وليدي كيفاش دير مع قرايتك؟ ما تخافيش يما، دبر راسك. هكا تهنيني انت وباباك باش نقدر نتهلا في بابا. بصح هذا الحل ماشي دايم، ما تقدروش يكمل هكذا طول حياته، لازم تصيبوا له حل. واش من حل؟ انا تاخذوا رايي، زوجوه وخلاص. وشنو؟ وعلاش لا؟ ماهوش كبير بزاف، مازالو شايد روحو. بابا على بالي كان متعلق بزاف بيما الله يرحمها، ما شكيتش يعاود الزواج. مازال كي لهنا. واش حبيتيني ندير؟ بابا مازال ما جاش. كيفاش وما يجيش تقعدي تسناي فيه؟ حبيت ما نعطيلو شوية ماكله من قبل ما نروح. والله صحتك الحق. ريحة طيابك بنينه. واش مازال ما هواتلوش؟ والله ما فهمتو، كان يموت على طيابي، دوك الحاجة اللي نديرها له ما ياكلهاش، يدوق غير باش ما يزعفنيش، يشرب كاس ماء وينوض. وكنت عن بالي غير معايا، وطرنك سونيا كان يدير لها هكا، ولا غير راني خايفة عليه. شوفي سميرة، وراح الحال عليك، غير ما تسنايه. بصح راني مقلقة عليه، وين يكون دركا؟ على بالي وين راه. شوفي انت غير روحي لدارك، انا نروح نبدل ونجيبو معايا. على بالك تلقيني هنايا. هذا المضرب يفكرني بزاف ذكريات. ايه كل مرة نجوز منا نتفكر اليامات اللي جوزناها مع بعض. ان شاء الله وليدي كي يكبر نجيبو يلعب لهنا. ان شاء الله. بابا نروحو للدار. بابا حبيت نسقسيك. حبيتي تعرفي؟ قل لي وعلاش غير انا اللي كملت قرايتي، خواتاتي علاش حبستهم؟ خواتاتك حابهم يتزوجوا. وانايا؟ انتي المزوجي تاعي، وليدي الاول، عزيز عليا بزاف، ربيتك كي الولد. كنت نفرح كي نشوفك تلعبي مع الولاد. على بالي تسلكي راسك. خواتاتي على حساب ما يسلكوش راسهم. هذاك الوقت كنت نخمم هكذا واش حبيتي. واليوم راك نادم بزاف. صح تفرت، راح الحال. راني مليح يا بنتي، على راك تعيي في روحك هكا. بابا غير انا اللي نقدر نشوف الا راك مليح ولا لا. لا خاطرش واحد كي ما ياكلش معناتها كاينه حاجة. ايه خواتاتك بيعوا لك؟ ولا ما يبيعوا لي، كل خطره نجي نطلع الطنجره نلقاها مازالها معمره. قالوا لي برك بلي يرميو الماكلة اللي ما تاكلهاش. الو سونيا، هذا وين خش من عند بابا؟ راهو عيان بزاف. شوفي نهار الجمعة الا ما عندكش شغل نتلاقاو في دارنا، وقولي سميرة لا تقدر تجي. خلاص ما نديرو هكذا نهار الجمعة ان شاء الله. OK بقى على خير. بصحتك. بابا كش ما نجيب لك تاكل؟ لا لا بنتي مانيش جيعان. شيت لك شوية بنان، تحب نجيب لك؟ خلي الدراري ما يحبوا البنان. امينه بطات ما جاتش، ينضرب شي دير. دوك ما طوش الحق. ونسيم ما عرفش يجي، ماكم مخبيين عليا والو. استغفر الله، ما انا مخبيين عليك والو يا بابا. نسيم راه مليح وبصحته لاباس به، ما على باليش علاش ملي تنوض وانت تخمم فيه. نسيم فششتو بزاف من اللي كان صغير، نحيت لنا من حقنا ومديت له ليه. على بالو بك هو او سامع بيك حوس عليك. شوف دوك شكون صبت، حنا ولا هو؟ سميرة واش بيك؟ شه برد قلبي، هذا شحال وانا نستنى في هاد الساعة. ماشي حق عليك، بابا مريض، زيد تكملي هكذا. نسيم زيد تكملي عليه انتيا، راه عيان. اش بيك يا سميرة؟ استغفر الله يا ربي واش درت؟ ما بيش كاع واش فيا، واش درت؟ اسمح لي ما كنتش قاصده نجرحك. ما جرحتينيش بنتي، ما جرحتينيش. ما تبكيش خلاص. عسلامتك. يسلمك. شكون هنا؟ سميرة مع بابا في البيت. روحي دوك تجي. واش كاين؟ بابا خيرك مليح؟ لا بس ندور. بابا راني جبت لك تيزانه سخونة. بصح بنتي صح. سي. بشفع عليك بابا. يسلمك. هاي فهمت سونيا، ضربني هو برك بهاد ال tisane نبرا ان شاء الله. ان شاء الله. نفرح كي نشوفكم دايرين بيا هكا. بصح فرتي خصها واحد علاه ما عرفش يجي. ما غلطش اللي قال لك وليدي يبقى وليدي حتى تديه المرأة، وبنتي تبقى بنتي حتى الموت. أدري ربما تريد دمية. مراد مراد. الو oui نريمان، شوفي ما سقسيك est-ce que راكي مليحة ولا ما كيش مليحة، ولا خويا نسيم راهو مليح ماهوش مليح، على خاطرش على بالي بلا كل لاباس بيكم يا اخي. نسيم كي عدتو على بالي مقابل التلفزيون قالوا قالت اختك سونيا باباك مريض، باباها مريض لازم يجي يشوفو، غير نتوما اللي ما جيتوش شفتوه. ما على بالناش اختي سونيا، والله ما على بالنا، شكون راح يقول لنا؟ سمحي لي نريمان، شوفي انت دائما تدي معاك لداركم يا اخي، كيفاش عند بابا ما يجيش؟ ايه قولوا قالت لك غلطه اللي درتها مع يماك ما ديرهاش مع باباك، ما تعاودهاش، اروح تشوف باباك مادام راهو حي، صح؟ عجبتيني كي حطيتيهم لها، غزيتي لها بردتي لي قلبي. يا ربي استغفر الله. اللي وجعو راسو يعيط للنسيم، اللي خصاتو حاجة يعيط للنسيم. او مريض وانا طبيب، واش راح ندير له دوك؟ انا طبيب. امينه راهي معاه، هي تعرف له déjà يحبها، يتفاهموا مليح كيف كيف. شوف ناسم على حسابها انت راك تروح تطلع على والديا وباباك اللي هو مريض ما روحش تشوفه. نقول لك حاجة، روح شوفوه هدوء. كيفاش نط مازالك عيان؟ معليش بنتي، نمشي شوية نكسر رجليا، معليش. بابا حاضر على روحك، ما تزيدش تعيا روحك اكثر من هكا. هذاك هو، نقيت لك كامل الحالة وجبت لك الفطور، نروح نفطر دراري. صح بنتي صح. بالك ولا كاش مسحقات ما تعيطليش ليا ولا وحده من البنات. ان شاء الله صح. روحي ولادك دوك خرجوا من المسيد، روحي. بابا تهلا في روحك، بقى على خير. سلام. كيما وصيتك. الو الو سونيا، مانيش مليح. واش بك، راك مريض؟ مانيش عارف. خلاص خلاص ريح روحك وقعد مكسل يا اخي، ما تحركش. اني جاية دوكا، قاعد مكسل في سريره. ايه انا نستناك. محمد ما تبقاش تزرب اكثر من هكذا. ما نقدرش نزيد من فوق هكذا، ياك تعرفيني خاطيني السرعة. استغفر الله، ان شاء الله بتلقاو بخير ان شاء الله. بابا واش بك بابا؟ ما تنخلعيش يا بنتي، ما تنخلعوش، جاز الحال الحمد لله. شربت الدواء، شقيتكم باطل. ما شقيتنيش بابا، عملت مليح كي عيط لي. دابا شوف، ما لازمش تقعد وحدك هنايا. ما رانيش وحدي يا بنتي، راكم معايا، وسميرة غير دوك خرجت. الحاجة عندها الحق، هذه دنيا. ربما الله بلي يقدر كش ما يصرى بك ولا واحد ما يسمع بك. محمد اسمع. محمد. نعم. بابا ما لازمش نخليه وحده. وانتي واش رايك؟ انا قلت واش؟ اذا حبيت ندور للدار. ما تقوليش هاد الشيء، داري دارك وبابك هو بابا. خمي عيطي لامينه توالم بالك هي حابة تديها للسبيطار. امينه دوك نعيطها في التليفون ونقولها تلحقنا للدار. روحي وجدي له حوايجو باش نتكلو على الله. بابا واش راك مليح؟ راك مرتاح شوية يا اخي؟ مرحبا بك بابا، تفضل. دو بيت شفيقه. خلوا له بيتو ما تحيروش. جوز بابا جوز، ما تحيرش على شفيق بابا. ومن بعد نبدل لك les heures يا اخي. دوكا حبيت نعيط للبنات باش نقول لهم نخبرهم بلاك هنا باش ما تقلقوش عليك يا اخي. هاي ومن بعد صح. يما عسلامة. واش دوكا اللي خرجت؟ هداوي ماني شم والو، ما تقوليش ما طيبتيش. ما طيبت والو وليدي، على خاطرش راح تجيب جدك. هو هنا؟ انا في بيتك، عطيت البيت تاعك خير. معليش نبات في الصالون. هاي روح بوسو يجري. يا جدو راك هنا؟ هلا وليدي. لاباس؟ لاباس، راني ديت لك فراشك. راك في دارك، مرحبا بك. معليش. يسلمك حنون. واش هذا راقد ولا شو يدير؟ ما يحبش يحال ولا جينا في باطل. مليح لاباس. شوف نسيم، انا déjà خواتاتك ما يمنوش، déjà ما يحبونيش ما يحملونيش، ودوك ما يمنوش بلي انا جيت نطلع على باباك. شفتي لما تعيط؟ الو oui سونيا، واش راكي؟ ça va؟ اسمعي راني قدام الدار وما باليش راني نطبطب وبابا وعندك نتوما رجال قلبكم جافي. علاه؟ حبك لو كان نسمع بلي بابا مريض نخرج من عقلي. بابا ويما عزاز عليا بزاف وما نتصورش يجي نهار ويموتوا. صافي غير انتي لي باباك ويماك عزاز عليك. انا تاني بابا نحبو، وبابا كان صاحبي، كان مفشني بزاف. الحاجة اللي كنت نطلبها كان يعطيها لي، وشي خطرات كان ينحي من عمره وكان يعطي لي. ماشي حق. واش اللي ماشي حق علاه؟ حنا دايرين في بالنا بلي والدينا يقعدوا ما يموتوش كاع. surtout انا كنت نسمع بلي الناس تموت، بصح غير بابا ويما اللي ما يموتوش. راني خايف، راني خايف يموت كيما يما ما نشوفهاش. بابا لازم تاكل شوية، كرشك راهي فارغة. انا ناكل يا بنتي باش نعيش اكثر. حياة بلا يماك ما حملتي مليح كي جبتيها عندك. واش تحبي ندير سميرة؟ بابا مريض خليه وحده في الدار. تاع الصح ما نخليوهش وحده، دوك نديرو الدالة انا وامينه ونجيو نعسوه. انتي كاع عندك دراري لازم تطلعي فيها. ما تقلقيش روحك، بابا نحطو فوق راسي. راه مونسني هنا في الدار، دوكا نلقى طول حياته هنايا على بالي مش راح يقلقني. انا نعاونك في الشغل. شغلي واني حافظته، والله يبارك ولادي راهم عاونني، يعني ما عندي ما نقول. ما قلتلكش حقها. غير الخير. خونا العزيز عيط لي في التليفون. واش يسحق؟ على حسب شوف راح الدار كي ما صابش بابا عيط لي حاب يعرف وين راهو. قلتي له بلي عندك. وكيفاش؟ وقلت له تانيك راهو عيان، خد بالك كي حنقلبو ويجي يشوفو. على بالك خويا من نهار تزوج ما حدش جرو في هاد الدار، واحد الوقت كان ما يخرجش. كي قلت لك باللي مرتو اللي تحرش فيه ما امنتينيش. واش ما يعجبش، la tension تاعو هابطة بزاف وقلبو راه عيان، الا يكمل هكا نخوف عليه. واش تحب ندير؟ نضل نحلل فيه هنا باش ياكل ما يقدرش ياكل. البارح اليوم الصباح قلقني. راهو يطفى كي الشمعة، كره من الحياة. توحش يما وحب يلحقها. استغفر الله يا بناتي، الخصايل الملاح كاع ورثتوهم على يماكم، حتى الزين. كملوا هكا ما تبدلوش. سمحوا لي غلطت معاكم، ما تنساوش خوكم. خونا عنده مرتو تهلا فيه وما تتقلقش، خونا صغير يبقى ديما خونا. خوكم يحبكم، يحبكم كامل كيما راكم، وراهو جا للدار وما لقاناش، قالت لكم اختكم، قالت لنا خسارة ما صابنيش. أمينة، راني حاسة حاجة مش مليحة. جب ربي بابا راه يودع. راني خايفة، دار في بالو باش يموت. ماهوش ياكل يا اخي، ديرلو السيروم. إلا يكمل هكذا باينة هي رايحة ليها. شكون يجي دوك؟ عباليش، شوفي. نسيم مصباح يسقس عليك، دوك يفرح كي يشوفك، روح شوفه في البيت. سونيا. نسيم قلت لكم يجي. غير كيما كنت مليح يا بابا، واش صرا؟ ما راهوش ياكل وعم مخلي روحه يموت. تيتمنى من يمانا يا بابا، راك حاب تزيد تكمل علينا، علاش؟ واش تحب دير يا وليدي، مكتوب ربي. على بالي مكتوب. خممت لو كانت راح واش راح يصرى فينا نمل. يا البنات ادعوا معايا ان شاء الله بك بابا ياكل يا ربي. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. بسم الله. بابا واش تقولوا كان نروحوا البلاد؟ هذه الخطرة الأولى يا وليدي تهضر لي على البلاد. والله ما نكذبش عليك، راني حاب نروح نروبوزي، نريح كاش سمانة غير أنا وياك، الهواء نقي، الزيتون. هاي واش تقول؟ نعرفك الهايلة، حتى أنا توحشت العائلة. خلاص مالا دوك نعيط لعمي حسين نقول يوجد لنا الدار ينقيها على يومين ولا 3 أيام، نتكلوا على ربي. راني واجد. يا خالي واش درت له باش هو ياكل؟ عطيت له واحد الدواء. شنو هو الدواء؟ هاد الدواء واسمو بابا؟ البلاد. واسمو البلاد. ما لا روح كل يوم. برب برب برب. عندي زوج حاجات نقولها لكم. الاولى مليح كلا كلش ما قعد والو. والزوجة؟ ايه الزوجة انا رايح انا وبابا للبلاد، دوكا لي تحب تجي معايا تقول لي برك. انا الاولى على خاطر شريدي نقدر نتكل عليه. وحنايا مادام دراري يقراو نجيو الخميس والجمعة. يا بابا هاك مليح هكذا ما تبردش. بابا شوف نخليك الباب تاع البيت محلولة، كاش ما تسحق ولا حاجة عيط لي. تعيط ليا. هاي صباح على خير. كيش تشوفي بلي سونيا كبرت ولات مرا الله يبارك. صح ولات مرا وعليها الكلام. الشهر الجاي ان شاء الله دير 17 سنة. الله يبارك. صافي الحاجة وقت الزواج. وقت الزواج؟ لا لا بنتي سونيا مازالها صغيرة وهي تقرا. واش حاب يقول؟ خليها عندي في الدار هنا حتى تكمل قرايتها. دي غير نحيها من بالك. الاول اللي يجي خطاب وليد عايله نمدها له. علي راح دير غلطه وراح تندم عليها. سمحي لي يا بنتي، سمحي لي، سمحي لي. Oui نسيم ما جاش، ما تليفوناش. صح قول لي ال DG يجي. صباح الخير. صباح الخير. راهو زعفان عليك. واش غير الخير؟ نسيم اليوم تاني ما جاش، غير دخل عنده يستنى فيك. صح. Voilà سي محمد، هذيك النتيجة ضل تزوخ لي عليه سيدي يغيب بلا ما ي demander la permission. هذه هي المرة الأولى اللي يغيب، ماشي عوايدو. هذه المرة الأولى، ونهار كيما اليوم نهار تاع التنصيب راهي 10 والسي مازال ما لحقش. دوك نعيط له. Oui صح، قولي له يدخل او الحق او الجا. السلام عليكم. درت الثقة وعينيها مغمضين في المساعد اللي اقترحك باش تكون مدير، بصح الغلطة تاعي. قول لي علاش جيت retard؟ أنا تاني نشكرك على الثقة اللي وضعتها فيا، بصح مع الوقت اللي راني فيه لا غالب مسؤولية ما نقدرلهاش، وراني حطيت demande congé إلا تقدر تمضيها. كيفاش؟ فهم روحك يا سي نسيم. عندي بابا راه مريض لازم نوقف معاه. بابا اللي رجع نسيم طفل صغير والشاب الراجل اللي راك تشوف فيه دوك، اللي انت درت فيه ثقة وعطيت له منصب مدير. ما لا أقل حاجة لازم نديرها هو اللي نوقف معاه. نكمل اليامات اللي بقاو له معاه. على بالك باللي كنت راح نرجعك للمنصب اللي كنت فيه، بصح راك عطيتني اجمل دليل باللي تحب باباك بزاف. روح شوف كاش واحد يعوضك في غيابك وروح نتهلا فيه قبل ما تندم، وما تخممش على المنصب الجديد. يعطيك الصحة، بارك الله فيك، خيرك ما ننساش. بالشفاء على بابك، تربح الله يسهل. بابا بالك تعي رحت بالخدمة كي تروح لتما، وبالك تلقط الزيتون. ما تخميش، ما نخدم والو. يا وجدوا لي حوايجي دوك يجي نسيم. وانت راكي واجدة؟ راني واجدة بابا. حوايجك كانوا موجودين من الصباح. ما تنساش توصي خالتي شريفه دير لي تكربابين نهار الخميس، عباك يطيبهم هي ما نشبعهمش. ايه نوصيها بصح الا تجو كاع نهار الخميس. ايه نجيو. نجيو. هذا ما يكون غير نسيم. سونيا عسلامة. واش راكي اختي؟ هادي غيبة. لا لا يغيبك. سونيا واش؟ هم واجدين؟ انا وجينا نستناو فيك غير انت بك. هاي OK شوفي عندي هضره معاك. خير. ادخل. اها واش حاب خويا العزيز؟ شوفي راني حاب نقول لك يعطيك الصحة بزاف. على ما؟ واسمحي لي بزاف خاطر ماما وبابا يقعد عندي، بصح انت تهليتي فيه كيما يلزم. ما تقولش هكذا، هذا بابا واجب عليا. واش بيك نسيم؟ عندي ولا عندك كيف كيف. ماشي كيف كيف، خاطر انت عندك راجل وعندك ولد، بصح نوعدك غير نولي من البلاد يولي عندي، وراح يقعد عندي. على بالك بي بابا يحبك بزاف، بصح محمد على بالك بلي يغيدو الحال. صح، إذا محمد يغيدو الحال وليدك تاني كاع يغيدو الحال، هكذا باش يعودوا يجوا يزوروني. انت وانتي؟ شفتوا بابا شحال وشحال وكيل عريس الله يبارك. سونيا ولا تلقاي له مرا غير زوجيه. ما تخميش، بابا كي حاب يتزوج انا نزوجو. يبقى على خير. سلامة بابا، ما تنساش خالتي شريفة. على واش؟ ايه تيكرفافين ما ننساش ان شاء الله، ما ننساش. تهلا في روحك. على خير.